السلام عليكم الاخوان، بخير هانيه، صحة مزيان، كلشي بخير. نطلبوا الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم الاخوان غنبين لكم، اللهم بارك وزيد في ذلك. انتم الاخوان نوريكم التفقيسه. هانتوما الاخوان ملي درنا الصندوق البارح، وغنوريكم. والله ما حيدنا شي حاجة، ما حيدنا لا قشور، ما حيدنا حتى حاجة. عاد غنحيدو القشور دابا. اقسم بالله الاخوان والله ما قلبت الصندوق من التحت. دابا انا اول مرة حليت فقاصه، درت فيديو بان لي عال الفلوس فوق، بغيت ندير فيديو حيت عارف النسبة باذن الله كيفاش تخرج. غنحيدو ان شاء الله هذا الصندوق هذا. والله الاخوان ما حيدت شي حاجة، كلشي باقي. غنشوفوا على النسبة كيفاش دايرة، يا اما نتفرشوا يا اما نشوفوا راسنا واش غنكذبوا على ال client ولا صح. ها انتم الاخوان الله راه شاهد علينا. غنوريكم الصنادق كامل. اقسم بالله ما حيدت شي قشرة ولا شي بيضة، ها كلشي باقي، اللي منقب نقب واللي مفقس فقس. طلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور، حيت حنا عارفين شنو كنديرو والكمال على الله. ها انتم الاخوان واخا يبقاو يكونوا عا جوج فلالس خارج من الصندوق غنوريهم لكم باذن الله. ها انتم الاخوان النسبة الله مبارك. يعني الهضرة ملي كتهضر مع الناس كتقول المودي النسبة راها طالعه، يعني كاين اللي تيجيبوا معاه كتكذب عليه وكذا. ها انتم خيرات الله مبارك. هادشي راه درنا الصندوق على البارح، وباقي ان شاء الله الفلوس يفقس، باقي البيض منقب. ها انتم الاخوان اللي كاين غنوريه لكم. ها انتم الله يبارك. واللي شاف شي حاجة الاخوان، اللي شاف فيديو يقول اللهم بارك. الانسان كيبغي الخير الخير راه كياتيه الله الخير، يعني كيجيب له الخير. هادشي اللي كاين. ها انتم الاخوان وكاذب عليكم يدي النعله. يا انا راه اول ما حليت الفقاصه اقسم بالله حليت درت الفيديو عاد حليت الفقاصه، حبست على الفرفاره. وهذا هو اللي كاين الاخوان. طلب الله سبحانه وتعالى يسر الامور لنا وللجميع. ها انتم الاخوان اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم باش كانت شي حاجة نتفرشوا كاع. هذا راه حنا كما كناش عارفين راسنا صافيين مع الله سبحانه وتعالى ما نلحقوش نحلوا الفقاصه ونديروا فيديو. هادشي راه اول مرة درت فيديو نيشان. اللهم بارك وزيد في ذلك. مازال الحال باقي شوية سخون الاخوان، انتم عارفين باقي ما كاينش يعني الجو بارد، باش غنقولوا النسبة تكون طالعه وكذا، ولكن اللي راه ها انتم الاخوان يا ربي تيسرنا وتيسر لجميع المسلمين. كاع الاخوان اللي كيخدموا في هذا الشيء هذا ولا اي domaine كاع انساني ولا الفساد. انتم الاخوان راه باقي البيض تيفقس. طلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور. اللي كاين الاخوان حنا بينا لكم بالنسبة ديال التفقيس اللهم بارك وزيد في ذلك. هادشي راه درنا الصندوق البارح، حنا وريناكم النسبة ديال التفقيس كيفاش دايرة. طيب الله سبحانه وتعالى يسر الامور. ها انتم الاخوان ها هو راه البيض باقي تينقب. طيب الله سبحانه وتعالى يسر الامور لنا وللجميع. ها انتم الاخوان باش ما تقولوش هذا ها انتم ها البيضة اللي باقي راهم منقبنا الاخوان. هادشي اللي كاين. طيب الله سبحانه وتعالى يسر الامور. الله يسر الامور لنا وللجميع. وتبارك الله عليكم الاخوان. واللي اول مرة يدخل قناتي يعني يدير abonner باش يوصل كل جديد. وهذا اللي كاين الاخوان، اللي كاين حنا بيناه لكم الاخوان، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور. واللي شاف هذا الفيديو يقول اللهم بارك وخلي شي تعليق زوين. الله يسهل على الجميع الاخوان.